السلام عليكم، ورجعنا لكم في حلقة جديدة من نظريات وأساطير وومضات ون بيس. راح نتكلم اليوم عن إيمو سما، من هي وكشف حقائقها. راح أعطيكم ومضات ون بيس، بعدين راح أعطيكم الأسطورة الرهيبة اللي اقتبست منها إيمو سما، ومن ثم نكشف لكم الحقيقة. لذلك خلونا نبدأ. أول شيء خلونا نمشي بومضات سريعة في ون بيس. اللي شفناه في ون بيس أن تم القضاء على المملكة المزدهرة قبل أكثر من 100 عام عن طريق تحالف 21 دولة. المملكة المزدهرة كانت تملك قوى غير طبيعية، شيء له ارتباط بالمملكة المزدهرة هم الدي، لكن هل هم الملوك أو هل هم الجنود أو هل هم الوزراء؟ من هم الدي بالنسبة للمملكة المزدهرة؟ هذا السؤال الغريب. ومن ثم طلع لنا اسم له علاقة بالمملكة المزدهرة، هو جوي بوي. الاسم هذا اللي له علاقة بالمملكة المزدهرة، كيف حكمنا ان جوي بوي له علاقة بالمملكة المزدهرة؟ لانه كتب البونيغليف في جزيرة اليوجن. كتب البونيغليف ليش؟ لانه راح يعد جزيرة اليوجن بالصعود الى العالم الحقيقي عن طريق سفينة عملاقة اسمها نوا. فإذا جوي بوي ما في اسمه دي، له علاقة بالمملكة المزدهرة، قدم وعد لا يقدمه أي شخص في ذلك العهد، ومن ثم اختفى أي شيء نعرفه عن جوي بوي. ومن ثم اكتشفنا أن المملكة المزدهرة سميت بالمزدهرة لارتقائها في جميع أنواع المجالات: الحضارة، الصناعة، الزراعة، الكنوز، الأسرار، التاريخ والحرب، الجيوش. وفي 3 أسلحة أسطورية: بوسايدون، بلوتون، أورانوس. والقوم الذين وعدهم جوي بوي بالصعود بهم إلى الأعلى واحدة منهم هي بوسايدون. حاليا في عصرنا الحالي توجد بوسايدون. هنا نخلص من النقطة هذه، نيجي إلى 21 دولة. الحين جوي بوي من المملكة المزدهرة خلصنا منه، وأن جوي بوي له علاقة باليوجن وبوسايدون. وجوي بوي ليس من الدي لأنه واضح من اسمه إن لم يكن من الدي وما شرح الكاتب. لكن نجي الحين إلى الأرض. الحين شفنا تحت البحر إلى الأرض عندنا مدينة أرابستا وعائلة نفرتاري اللي كانت من 21 دولة اللي شاركت في إسقاط المملكة المزدهرة، وهي أيضا أحد الدول المؤتمنة على واحد من البونيغليف. وفوق هذا كذا عائلة نفرتاري ليست من الدي، رفضت أن تذهب إلى التينويوبي، والبونيغليف اللي عندهم له علاقة ببلوتون. وهنالك أميرة اللي راح تمسك المملكة هذه، الأميرة فيفي. هناك بوسايدون هي شراهوشي، فيفي لها علاقة ببلوتون، وليست هي بلوتون لها علاقة ببلوتون. لهم علاقة بالمملكة المزدهرة، لهم علاقة بشخص من الدين. وهذه كلها حقب تم قضاء عليها ومسحها، لكن باقي روابط للحقبة هذه عدة سنين. وفي وقت فارغ في الزمان لا أحد يعرف عنه شيء، وصلوا ورجعوا إلى حقيقة. وقال ريلي قال لهم قد تصلون إلى حقيقة غير اللي وصلنا لها. الحقيقة لم تكن مكتملة، يعني حتى الحقائق فيها نقاط محذوفة. ونجي الحين إلى مدينة أوهارا، مدينة روبن. مدينة روبن وصلوا إلى الحقيقة، فجاء أمر من الجواسي للقضاء عليها. الجواسي شرقوة تدميرية. حتى هذا الدكتور كلوفر اللي في مدينة أوهارا أو بروفيسور كلوفر قاعد يقول يعني شو القرار؟ أنتم ليش شلون واصلين لهالدرجة؟ شو القدرة؟ شو اللي أنتم قاعدين تسوونه؟ بعد فترة اكتشفنا أن الجواسي ليس لهم علاقة مباشرة في اتخاذ هذه القرارات، بل كان هنالك سلطة أعلى. أنا تكلمت عن وجود السلطة الأعلى قبل لا يكتبها الكاتب. تكلمت عنها في يوم 11/6/2018 في حلقة فك طلاسم الدرس روزا، وتكلمت أن الجواسي هم أعلى سلطة منتخبة من التينويوبي. الجواسي هم جزء من التينويوبي، لكن هم اللي عندهم صنع القرار. لكن لو اتحدوا تينويوبي في صنع قرار ما يقدرون الجواسي يخلفونهم. هذا السر ما صار ما بين أكاين وبينهم. شنو السالفة؟ ليش انتم متلاعب فيكم من التينويوبي؟ والتلاعب قد لا يكون من التينويوبي، التلاعب قد يكون من أي جهاز آخر، لكن هذا اللي يشوفه أكاينو. هالكلام قلته قبل لا تظهر ام سما او ايمو سما. لما سألت ماجد متى ظهرت اعطاني رقم الشابتر اللي ظهرت فيه. طبعا سألته الحين، ولا انا متكلم قبل اكثر من سنة، يعني سنة وكم يوم، يعني لو نقيسها. يوم رجعت ظهرت في يوم 16/6/2018، يعني ظهرت ايمو سما في المانجا، اظهرها الكاتب في المانجا. قد انا تكلمت قبلها باسبوع، يعني بعدي باسبوع ظهرت. هذا لما كثير قالوا لي منين جبت التحليل، هل تقرأ مانجا؟ انا ما قريتها، انا قلتها قبل لا تطلع حتى في المانجا، قلت هالكلام. وايضا بعيد نفس الشرح في حلقة الانمي عشان اوضح بس التشويش اللي صاير. على العموم ظهرت ايمو سما، وكان الجوسي
منحنين لها كأنها جلست على العرش ولم تجلس، ما وضحت. في ناس قالوا جلست، في ناس قالوا اتكأت، فأنا أقول وقفت، ما أدري. فلين يبين صح. قالوا لها أي حقبة تريدين أن تمحين، أي مدينة تريدين أن تخفين، يعني شناوية تغيرين هي إيمو سامر. فمن هي إيمو سامر؟ تكلمت أنا قبل كم حلقة أن يوجد خائن من الدين أو عميل من الدين أو شخص في الدين ارتأى المصلحة لزمن آخر أو حقبة أخرى، فقرر القضاء على المملكة المزدهرة. وكانت هذه أحد العوائل، مثل ما في عائلة من 21 رفضت النتيجة وجلست في مملكة عائلة نفرتاري، فلا بد أن في عائلة من الدين هي صاحبة الاستراتيجيات اللي سمحت لل21 دولة أنها تضرب المملكة المزدهرة وراحته للأعلى. شنو دليلي؟ أسطورة لها علاقة بون بيس بشكل كبير، أساطير توتا دي دنان. بيس اسمها ون بيس والأساطير، وحل لغز عزيمة الدي، سر القرن المفقود، كلها في علامة التعجب. راح تشوفون شو الكلام اللي أنا كنت أقوله عن توتا دي دنان. لكن خلوني أكلمكم عن أحد الملوك في توتا دي دنان، موريغان. ليش أنا أرى موريغان هي لأسباب كثيرة. موريغان من توتا دي دنان وليست من توتا دي دنان. اسم موريغان موجود في كل الأزمان ويوافق الحرب ونهاية الحقبات، يوافق الحروب اللي فيها تطهير عرقي، يوافق الحروب اللي فيها استراتيجيات ظهرت قبل. يعني ظهرت عندنا تاريخ اسمه التاريخ الكلتيك، تاريخ الأيرلندي، وعندنا أيضا تاريخ ما بعدها. فهذه 3 حقبات مختلفة. في كل تاريخ كانت موجودة قبل توتا دي دنان موريغان. بعد توتا دي دنان جات موريغو اسمها أو موريغان. بعد توتا دي دنان في عهد الملك آرثر وميرلين موجودة باسم مورغانا. هي فتاة وقيل فتيات عندها القدرات التالية. القدرة الأولى هي أنها تتحول وتتفكك إلى غربان ومثل ما تعود، وكون دائما علامة للخطر وبدء الحرب. 2 أن لديها الكلمات التي تزرعها في قلوب المترددين من المحاربين فتشجعهم لفعل ما يريدون. مجرد ما تلقي الكلمة داخلك تغير قناعاتك، تغير حماستك. 3 رؤية المستقبل، لديها القدرة لرؤية المستقبل وعندها المعرفة لفهم كل شيء. وطبعا قبل لا أكمل، هنا موريغان تتشابه تشابه كبير جدا مع الغراب الموجود في الجيش الثوري، حيث انها مثله تتفكك وتتركب كلما أرادت، وتتشابه تشابه أكبر مع بيتي التي تحرك الناس بتحريكها للعلم وتزرع داخلهم الكلمات والجرأة للانقلاب. موريغان إلى حد الحين تتشابه مع شخصيتين قويين ظهروا للتو في حدث الريفيري. كما عرفنا أودا لا يقتبس الشخصية نسخ لاصق بل يوزعها. 4 هي نذير الشؤم في الحرب. كانت لما يشوفها المحارب في الليل تغسل دروعه، تيجي للمحارب في الليل فيصحى المحارب فجأة فيشوف واحدة قاعدة تغسل دروعه تنظفها وتنظف ملابسها، فلما يلتفت عليها تتحول غربان وتطير. فهذا كان عند ثقافة الإيرلنديين ومن ثم الكلتك إلى عهد الملك آرثر نذير بوفاة هذا المحارب في اليوم التالي. أيضا أنها هي كانت تضع الاستراتيجيات. في عهد توتا دي دنان موريغان إيش سوت؟ جات إلى كل الحكام من بينهم داغدا جد لوغي اللي اسمه لوغي داغدا اللي هو كان يعتبر الحاكم او استغفر الله الآلهة الموكلة بالاخصاب. جات له وعطته اول شيء المخطط لافناء عرق من توتا دي دنان. هم توتا دي دنان وفي توتا دي منان او شيء زي كذا اللي هم قبيلة اخرى صار بينهم حرب، ساعدت في القضاء عليهم. ومن ثم جاء عرق اخر وأرادوا إفناءه من الوجود اللي اسمهم فاير بولغ أو بيبل أوف ذا سي. فالفاير بولغز أو البيبل أوف ذا سي مورغانا هي اللي عطتهم طريقة القضاء عليهم وإفنائهم. ومن ثم حربهم الأخرى مع الفيميريان اللي نصهم من توتا دي دنان ونصهم وحوش، وكانت حرب مزعجة. اضطروا يجيبون نوادا واضطروا يجيبون لوغي، ومع هذا كله مورغان اللي عطتهم كيف يقضون عليهم وعطتهم الأمر بالحرب هذه. لدرجة داغدا كان أقوى استغفر الله يعني آلهة عندهم في الأخصاب، وهو الكل يتوسل إنه يتقرب منه مو بقادرين النساء، قبل إنه يروح المورغانا بشرط إنها تعلمهم كيف يقضون على حقبة الفيميريان ويعودون توتا دي دنان إلى عهدهم المجيد. قبل توتا دي دنان العصر الإيرلندي كان في حضارات هناك قضت عليهم حضارات أخرى عن طريق
مورغان. بعد الايرلندي جو الكلتك، بعد الكلتك اللي هم تواتة دي دنان، جو تحالف ناس من البحر، وعن طريق مورغان ايضا تم القضاء عليهم. ومورغان كانت هي العدو الادهى والامر للملك آرثر. كل الدسائس للقضاء على حقبة ما قبل الملك آرثر كانت منها. وفي عهد الملك آرثر لو لم يوقفها ميرلين لكانت مورغانا هي اللي صاحبة السيادة. فمن هذه الفتاة اللي اسمها تردد عبر الأزمان؟ حقبة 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 حقبة، حرب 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 حرب، فناء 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 فناء، أساطير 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 غير مثبتة، ممسوح النهاية الصحيحة، ممسوحة النهاية الصحيحة، ممسوحة النهاية الصحيحة، ممسوحة النهاية الصحيحة. مستحيل تجيب كتاب يوثق لك الإيرلندي صح، تواتة دي دنان صح كنهاية بالضبط كيف انتهوا، يعني كيف بدأوا كيف جاوا كيف أوكي كيف انتهوا بالضبط، مستحيل. ونهاية الملك آرثر واضحة، ليش؟ لأن ميرلين وقف فيها. لكن لما تيجي هنا راح تلقى مورغان ميرغان مورغان مورغانا، لكن الاسم اللي أثار دهشتي لها موريغو ماريجو موريغو ماريجو ماريجو ماريجو. ليش سميت المنطقة اللي فيها التنين السماوية بماريجو وهي اسم مورغانا في تواتة؟ عند تواتة دي دنان موريغو أو ماريغو، في تشابه غير طبيعي في اسم مورغان. كل الأسماء اللي أعطيت لها أول شيء ماريغو موريغو مورغان موريغان مورغانا كلها تبدأ بحرف الام. وأيضا حسب الكتكانا كتب اسم إيمو ساما إم، لكن مورغانا يقال إنها فتاة واحدة، ويقال إنها 3 فتيات، ويقال إنها كيان يتنقل بغض النظر عن الأشخاص اللي يمسكونها، هي كيان ولا مستحيل تعيش كل هالأزمان، هي لوحدها سر. لكن الثابت أنها هي كانت على عرش التحكم بكل الحضارات والممالك إلى عهد الملك آرثر. أنا أجيكم هنا وأقول لكم أن أحد عوائل الدين هي لها علاقة بإيمو ساما، وقد تكون هي من بينهم، هي السبب في الإفناء هذا كله. عشان كده توجهت إلى قبعة جوي بوي، لأن هي اللي عندها الحقيقة، لأنها من الدين، وهم الأعداء فعلا للآلهة، هم الشياطين. هل كيهوتي كاره الدي لأنه هو عارف الحقيقة؟ عشان كده هو يكره إيمو ساما، كارهها. ليش؟ لأن أنا عندي الحقيقة أنه واحد من الدي أعداء الآلهة هو اللي يتحكم فيكم، وراح أفضح هالشيء، وهالشيء هذا السر ماريجو، وهذا الشيء راح يتم اغتيالك عليه لو فضحته. كيف وصل له كيهوتي؟ العرش الفارغ هو كذبة لكي يشعر الجميع بالاطمئنان أنهم تحت سقف الديمقراطية، لكنهم تحت سقف التلاعب. العراف الذي يدين له الملوك في كثير من الحضارات، ترى الملوك تدين لعراف، أنا الملك أنت العراف. الملك آرثر الساحر ميرلين، في بلاك كلافر امبراطور السحر وملك مملكة كلافر، العراف والساحر الذي يدير الأمور كلها، الملك يطيعه لأن ثبات ملكي من وجودك. العرش الفارغ هذا لن يجلس عليه ملك، لأنه يحتاج إلى عراف يعرف كل شيء، يعرف يضبط الأمور. وعشان كذا جو قالوا نحتاج نعيد التوازن إلى العصر الحالي، فقولي لنا إيمو ساما من تريدين القضاء عليه؟ عندنا ناس لها علاقة بالدي اللي هي شيواهوشي، وناس لها علاقة بالدي من جهة أخرى أو المملكة المزدهرة من جهة أخرى اللي هي فيفي، وواحد يمثل التاريخ اللي هو البلاك بيرد، يعني واحد منهم يمثل الدي المخيف والدي المخيف لوفي. من تريدين منهم؟ 4 أقطاب. فإيمو ساما ليست من التين ويوبي، إيمو ساما هو من الدي، وهي العرافة من الدي اللي ارتأت أن الخير في القضاء على الدي، وهذا السر الصعب اللي ما قدر روجر يكمله ويحتاج أحد يكمله عنه. هل من الخير بقاء الدي في السلطة ومن الخير عودة المملكة المزدهرة، أم الخير اللي قاعد يصير الحين في العالم بشتى أنواع الشر اللي مسوينه التين ويوبي والجوسي أفضل من أن تعود المملكة المزدهرة؟ لأن مورغانا كانت تشوف تواتة دي دنان هم السياسة العظمى، هم الأفضل للوجود، إلى أن بدأ فيهم التشقق، إلى أن بدأوا يحاولون يغيرون توازن العالم، بدأوا يختلطون مع الفماريان، وصار في ناس نصهم فماريان نصهم تواتة دي دنان، بدأوا يختلطون مع العراق الثانية، سمحوا عرق العمالقة وأعطاهم جزيرة يعيشون فيها، دبت بينهم الخلافات، خرج من بينهم بيرس اللي كان نصه تواتة دي دنان نصه فماريان، فصار الخلاف العائلي وصار التفرقة العرقية داخل العرق الواحد.
انت من العائله الفلانيه، انت من العائله الفلانيه، انت ناقص، انت تكمل، وبدا الحروب. لدرجه واحد من الملوك توتا ديدنان لما ذهب الى حجه الملوك ليغني له رفض الحجه، لانه مش الملك المطلوب، مش الملك المختار مثل ريو بنقلف. وصل انت مو اللي قاعدين ننتظر، مثل ما قال الوايت بيرد البلاك بيرد، لست من ينتظره روجر. فلما راح الملك هذا للحجر وما غنى له كسر الحجر. فهنا مورغان رأت ان العرق هذا لازم يفنى، خلاص وجوده ما له داعي. الحجر، حجر الملوك، لا زال موجود في ايرلندا ويعتد نصب سياحي وتذكاري يتم زيارته اثري. لا زال موجود حجر الملوك توتا ديدنان، ليسوا مجرد اساطير فارغه. لكن كيف جو، كيف اختفوا، ما حد يدري. الغموض الذي وضعته مورغانا على الحقب هذه كلها، ومن تكون مورغانا، وشنو القدرات، شيب شفتر تتحول إلى أشكال ناس معينين، إلى أشكال حيوانات معينين، تنقسم إلى غربان وتراقب وتغير، تزرع كلمات في قلوب الضعاف وتنهي حقب، وأكبر مخططة استراتيجية لإنهاء الممالك، وكلها بشتى أساميها. من بين أساميها ماريجو، ماريجو، موريجو، ماريجو، في كل اسم. فهي من الدي إيموساما، وهي الحاكم الأكبر الذي يحرص على عدم بقاء الدي. لكن نحتاج مزيد من التفاصيل. لكن مجرد ما رأيت إيموساما هي من الدي الخونة اللي خانوا المملكة المزدهرة. لكن هل خانوها للمصلحة العامة؟ هل قتلتهم لتقتل الشر فيهم؟ أم خانتهم لمصلحة أخرى؟ أم رأت أن الحقبة لابد من تغيير موازين القوة، لأن كلما وجدت قوة واحدة هي المسيطرة على جميع الحقب هذا يمنع التوازن في العالم. فشنو كانت رؤيتها؟ وهل هي شخص واحد من عهد المملكة المزدهرة مثل مورغان إلى وقتنا الحالي، أم هم عدة أشخاص؟ لا نعلم، سننتظر ونرى. وستظل إيموساما لغز إلى أن يكشفها الكاتب، مثل ما ظلت مورغان لغز لا يعلم من أين أتت وكيف انتهت. ننتظر، وإن شاء الله كل ما تبين لي شيء في الأساطير أكثر عن مورغان أو إيموساما راح تستمر سلسلة كشف طلاسم إيموساما أو ومضات إيموساما، أساطير إيموساما، لا نعلم. ننتظر. في النهاية يقول معي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. لا تنسوا الاشتراك في القناة، اللايك والشير، ونشوفكم على خير.